قمنا بجلب خفانات هو البلوك مع شادر، حطيناه في المخيم وعبينا مي على حسابنا من حساب الاهالي. الحراره فوق ال40. هاي الطفله عندنا اياها مريضه وعم نحممها كل شوي من كثر الشوب، لا عنا برد لا عم بيجينا شيء. عم نفضل نقعد برا نحن اهون من جوا، وهاي الخيمه يعني مثل ما شايف شادر، يعني اليوم الشادر لا بيقي لا من برد الشتاء ولا من حر الصيف. هذا وضعنا في الخيم، صبي وهالشادر فوقنا. الله يكون في عون الاطفال اللي حديثي الولاده حاليا. عندنا عم لك صار عندنا كذا حاله اغماء من حديثي الولاده، لانه شوب نحن والله العظيم ما عم نتحمله. عندنا الاكل يعني عم يخم، عم نطبخه من كب، عم كنت تحت منه مي وقبل ما نروح شيء وعم يخرب. محرومين القعده بالفي، لا عندنا برندا لا عندنا صالون لا عندنا بيت لا في لا نفتح شباك لا باب، قاعدين فوق بعضنا. نقوم بتوزيع ألواح الثلج على أهلنا في المخيمات بسبب ارتفاع درجات الحرارة بشكل كبير، وقمنا بترطيب المخيم بالماء بسبب عدم وجود الماء. نطلع من حالنا بمي والله العظيم ونبرك برا على الهواء لحتى هيك نشم الهواء، لأنه يعني اختناق شغله كبيره، شوادر تبخ علينا نار.